عسلامة الناس الكل. أنا جيجي نتواصل معاكم من مدينة الثقافة، بالتحديد من دار الماريونيت، باش نعملوا دي فيديو باش نعملوا فيهم دي ماريونيت سامبل تنجموا تتعلموهم وتخدموهم بسهولة. دونك تابعوني تو سويت. الورشة نتاع اليوم باش تكون ماريونيت كريون. دونك نستحقوا قلم رصاص، فوترين اللي هو معناتها موجود في لي بوتيك ولا المكتبات اللي يبيعوا ادوات البوزار. نحتاجوا زاده عينين ديزيو كي بوج، اذا كان ماهمش ديسپونيبل نجموا نعوضوه يا اما نصوروا والا نقصوا من الفوترين هذايا البلون ونصوروا بالفوتر ولا بالبانتور من بعد، مش مشكله معناتها اذا العينين هذوما مش متوفرين. باش نحتاجوا مقص، باش نحتاجوا بيستولي كولاشو. اذا كان الكولاشو ماهوش متوفر زاده نجموا نعوضوه بكل فورم، ما فما حتى مشكل. باش نحتاجوا اخر حاجه وات اللي هو باش نستعملوه للريوس نتاع لي ماريونيت هذوما اللي باش يكونوا ماريونيت كريون. دونك نوريكم تو سويت لي زيتاب. دونك اول حاجه نعملوها نصوروا لو باتروناج نتاع الشخصيات اللي باش نخدموهم ماريونيت على ورقه بيضاء. انا اخترت لكم هنا زوج شخصيات اللي هما لو رونار و اكسترا تيريستر، انت كائن فضائي. دونك كيما تشوفوا هكا صورتهم بالستيلو. هنا هذايا الرونار ثبتوا فيه مليح باش نجموا تنقلوا كيفو، وهذايا الاكسترا تيريستر هذوما لي دون تاعو. دونك اذا كان نتوما ما تنجموش تصوروا ما فما حتى مشكله، تنجموا تاخذوا افكار من الانترنت وتعملوا امبريسيون وتستعملوهم. دونك اول حاجه نقص الباتروناج نتاعي. كيما تشوفوا دونك قصيت الباتروناج نتاع الغونار نتاعي كيف نتاع الاكسترا تيريستر نتاعي. الغونار اخترت له اللون الاورانجي، والكائن الفضائي ولا الاكسترا تيريستر اخترت له اللون الازرق. دونك هنا باش نجيو نعاودو نصورو بقلم رصاص على البابي فوترين كل واحد فيهم مرتين باش نتحصلوا على التيت دو لا ماريونيت نتاعنا. دونك فوالا ناخذ قلم رصاص الوغ. بعد ما صورنا لي بيرسوناج نتاعنا كيما تراو هنا مرتين اكسترا تيريستر ومرتين الغونار ومره بركه على البلون سميه ومرتين هذوما الديكور نتاع وجه الغونار، نقصوهم بالمقص ساهلين على الاخر. والفوترين ديجا ساهل في الاستعمال نتاعو في القصان بالنسبه للصغار. كيما تراو هكايا قصيت دونك الراس نتاع الغونار مرتين على البابي فوترين، وقصيت الراس نتاع المونستر ولا الاكسترا تيريستر مرتين، والديكوراسيون نتاع وجوههم. توا نجيو لمرحله التلصيق. انا كيما قلت لكم باش نستعمل لا كولاشو. دونك من قبيليك حطيتها تسخن شويه في البريز، نخليوها حتى تشي تسخن. اللي ما عندوش كولاشو ينجم يستعمل كولفور على البور نتاع التيت نتاع الغونار. باش نبداو بالغونار هو الاولاني، والا نجمو زاده نستعملوا الابره والخيط. هنا لي مامون يخدموا مش لي زونفون، نخيطوا ليكستريميتي من هنا لهنا ونخليو البارتي هذيا محلوله. دونك نبدا تو سويت نحط الكول بشويه على الاكستريميتي. فوالا ويلزمني فيسع على خاطر تشيح فيسع على الكولاشو. دونك نحط في شيره واحده ونجي ناخذ البارتي الثانيه اللي قصيتها ونلصقهم فوق بعضهم سوانيوزمون. بيان سور البارتي اللي اللوده خليتها بلاش كول
هذيك البارتي اللي باش يدخل منها الكريون. فوالا دونك هنا الباز نتاع راس الغناغ لصق سي بون، نلصق له تويكا الزينه نتاع وجهه بالفاسون هذايا باش نوريكم تو سويت. فوالا دونك باش نلصق له خدودو البلون منا ومنا بالطريقه هذه. دونك فوالا دونك كالعاده ناخذ البارتي الاولى نحط الكول بشويه، وهنا نعاود نقول نورمالمون انا ادولت يخدم ليتاب هذيا مش ان انفون، خاطر فما ريسك انه يتحرق. فوالا قعد لي توا بالنسبه لراس الغناغ نتاعنا، قعد لي لي زيو. انا هنا استعملت العينين اللي يتحركوا اللي هما يتباعوا كما قلت لكم، موجودين في المكتبات اللي يبيعوا ادوات الفنون التجميل. اما تنجموا ما تستعملوهمش هما وتستعملوا رسم بفوتر اكل، والا تلصقوا فلس باغ اكزومبل كحل. هنا اون بو بيرسوناليزي نوتر بيرسوناج كيما نحبوا احنا. فوالا دونك شقعد ناقص الخشم نتاع الغناء. هنا ناخذ ان فوتر بيرمانون نوار ونصور له الخشم، كيما زاد نجم نلصق تلصيق بوطون كحله مثلا. دونك هنا الشخصيه انت هنا تنجم تعملها كيما تحب. فوالا لو ريزولتا تاع وجه الغناء. نفس الشيء باش نعملوه بالنسبه للاكسترا تيريستر. دونك باش نلصقوه هذايا. دونك الغناغ نتاعنا بعد ما كملنا لصقنا له الاكسسوار نتاع وجهه، توا المرحله اللي بعدها ندخلوا في وسط نحشيوه بالوات. دونك ناخذ المقص بالطريقه هذيا، وعندي الفتحه هذيا ندخل الوات بشويه بشويه باش يعمل فوليوم ويولي 3 دي الراس نتاع البيرسوناج نتاعنا كيما تشوفوا هكا. كيما راو اصدقائي هذوما ريوس نتاع لي بيرسوناج نتاعنا عبيناهم بالوات. توا مقعد كان نحطوهم في قلم رصاص. دونك اذا تحبوا تخليوه موبيل راس الماريونيت نتاعكم تحولوه مره في قلم مره في ستيلو، تخليوه جوست تحطوه حطان هكايا كيما نشوفوا. سينو اون لو فيكس بشويه كول باش يقعد فيكس على قلم واحد. فوالا دونك كيما هكا هذا الغناء يجي بيرسوناليزي كيما تشوفوا بابيون. نجموا تعملوا برشا شخصيات بالطريقه هذيا بالفوترين ساهلين برشا. فوالا دونك هذوما لي دو ماريونيت يصلحوا باش تعملوا بهم ان بتي سبيكتاكل ولا باش تزينوا بهم بيرواتكم. ان شاء الله يكونوا عجبوكم. هذوما لي ماريونيت اللي صنعناهم اليوم كريون لو غناغ الاكسترا تيريستر. دونك تابعونا على فيديوهات ان شاء الله تلقاوهم على صفحه المركز الوطني لفن العراقص. ان شاء الله تكون عجبتكم ورشه اليوم، والا بروشين. باي باي.